خطاوه لم الناس وامشي لرجلها. الله لا يطيه. ترى شيء لما نتحطه في تابوت يلا يخلص منك. خطابه لم الناس وامشي لرجلها، عجزت بلكي الشيب خلاه يملها، رايد لي طارش حوك يمشي لرجلها، ويقول لك كاظم ظال لسه باملها. كبرت ويلعب قام يمها ابن ابنها، بس والله عندي تقول زعطوطه كانها. طبعا صدق هم مروا علي اليوم هي ورجلها، بعكازة تنشوض القلب بأملها. تختلف عن الناس انهجم بيتك، تتنسى روح عليك حيل اشتهيتك، يصعد احسك بيه من ينزل القاك ويا النفس مربوط نعلى على موتاك.